واش عرفتي ان بزاف ديال النساء كيبقاو شهور وسنوات وهما كيحاولوا يحملوا بلا نتيجه؟ المشكل الحقيقي راه تيكون عندهم بعض المرات ديجا بدا قبل ما يبداو المحاوله اصلا. واش عرفتوا تاني ان نقص بالصيد في واحد الفيتامين ولا زياده في الوزن ولا مشكل صغير في الغده الدرقيه يقدر ينقص فرص الحمل ويزيد الخطر ديال الاجهاض وتشوهات الجنين؟ في هذه الحلقه غادي نشرح لكم كيفاش توجدوا جسمكم للحمل بالطريقه الطبيه الصحيحه، وشنو هي التحاليل وشنو هي الفحوصات والنصائح اللي خاص كل مرة تعرفهم قبل ما تحاول تحمل. خاصنا نعرفوا واش اي زوج صحاح كيحملوا مباشره. هذا اول اعتقاد غلط كاين عند بزاف ديال الناس. كاينين ازواج كيحبسوا موانع الحمل وكيتسناو الشهر الاول والشهر الثاني، ومنين ما كيوقعش الحمل كيبداو يستريسيو. الحقيقه الطبيه كتقول باللي حتى الزوجين اللي ما عندهم حتى شي مشكل صحي الفرص ديال الحمل عندهم في كل دوره شهريه كتكون تقريبا يلاه ما بين 20 و 25%. يعني راه طبيعي جدا الى الحمل ما وقعش في الشهر الاول والشهر الثاني والشهر الثالث، وراه تقريبا من بعد 3 شهور كيكون الحمل عند نسبه مهمه من الازواج، ومن بعد 6 شهور كترتفع هذه النسبه هذه، وبعد عام تقريبا كيكون اغلب الازواج اللي طبيعيين تيوقع عندهم الحمل. وهذه النقطه هذه بالذات راها مهمه بزاف باش نحيدوا علينا الستريس والضغط النفسي، حيت غير التوتر بوحده كيقدر يزيد يعقد الامور. ومن اكثر المواضيع اللي خاص الناس يفهموها هي العلاقه ديال العمر مع الخصوبه. بزاف ديال العيالات كيقولوا انا مازال الدوره ديالي كتجيني، اذا راها الخصوبه باقيه عندي مزيانه، ولكن هذا الشيء راه ماشي دائما صحيح، حيت المراه كتزاد وعندها جميع البويضات ديالها اللي غادا تستعمل طول عمرها، وما كتعاودش تصاوب بويضات جداد في حياتها بحال الراجل اللي كيصنع الحيوانات المنويه باستمرار. المراه ملي كتزاد كيكون عندها تقريبا 1 مليون حتى 2 مليون ديال البويضات، وفي وقت البلوغ كيكونوا بقاو عندها يلاه تقريبا 300,000 حتى 500,000، ومن بعد كيستمر النقصان سنه بعد سنه. ولكن المشكل ماشي غير في العدد، المشكل الكبير كاين في الجوده. شحال ما زاد العمر كل ما كتزاد النسبه ديال البويضات الغير طبيعيه اللي متشوهه، وكيزيد الخطر ديال الاجهاض، وكيتزاد الخطر ديال الاختلالات الصبغيه، وكتنقص الفرص ديال الحمل الطبيعي. خاصكم تعقلوا على هذه القضيه هذه. قبل 30 عام الخصوبه كتكون في الذروه ديالها، من بعد 35 عام كيبدا الانخفاض الواضح، ومن بعد 40 سنه كيولي الانخفاض ديال الخصوبه اسرع بكثير. هذا الشيء علاش كنأكد انا بعدا كاين دائما على ان العمر هو العامل الوحيد اللي ما نقدروش نعالجوه. دابا اجي نشرح لكم شنو هو مفهوم مخزون المبيض، اللي هو العدد ديال البويضات المتبقيه في المبيض. من اشهر التحاليل اللي كيعطينا فكره على هذا المخزون هو تحليل لايماج. غير هنا واحد النقطه مهمه بزاف، لايماج كيخبرنا على الكميه ديال البويضات اللي باقيين، ولكن راه ما كيخبرناش مزيان على الجوده ديال هاد البويضات هادو اللي بقاو. ناخذ شي مثال، مراه عندها 30 عام ماشي بالضروره الخصوبه ديالها تكون احسن من الخصوبه ديال المراه عندها 40 عام. واخا لايماج قال لنا ان المخزون ديال المراه مولات 30 عام كبر من مخزون المراه ديال 40 عام، حيت ما قالش لنا واش مشوهين ولا ما مشوهينش. هادشي علاش كنشوفوا البيلون كامل، تنديروا لايماج وكنديروا الايكوغرافي، كنقلبوا على انتظام الدوره، كنشوفوا العمر ديال المراه عاد باش كنحكموا ونقولوا راه عندها داكشي مزيان ولا ماشي مزيان. دابا غادي نهضر لكم على السمنه والتاثير ديالها على الاباضه. بزاف ديال الناس كيسحب لهم باللي الدهون راهم غير مخزن ديال الطاقه وصافي، ولكن لا، راه الدهون راهم عضو هرموني حقيقي. الخلايا الدهنيه كتفرز مواد وهرمونات اللي كيدخلوا في التوازن الهرموني ديال الجسم، وملي كتزاد السمنه كترتفع المقاومه ديال الانسولين،
والانسولين كيرتفع في الدم وكيولي كيأثر على المبيض. هذا المبيض كيولي كينتج هرمونات ذكوريه اكثر من اللازم، والنضج ديال الجريبات كيتعطل وكتولي الاباضه ما منتظماش ولا بعض المرات كاع ما كايناش. السمنه كتقدر تسبب عاوتاني في تكيس المبايض، في اضطرابات في الدوره، تاخر ديال الحمل. وزيد على داك الشيء على هذا الشيء السمنه في وقت الحمل كتزيد المخاطر ديال السكري ديال الحمل وديال ارتفاع الضغط في خلال الحمل وديال تسمم الحمل وديال الولاده القيصريه. ولكن راه ماشي غير السمنه، راه حتى النحافه الشديده كتقدر تاخر الحمل، حيت الجسم تيخصو على الاقل واحد المينيموم ديال الدهون باش يصنع الهرمونات الجنسيه. ملي كتنقص الدهون بزاف، واحد الهرمون جي ان ار اش كيهبط في الدماغ، ومن بعد كيهبطوا ال اش والاف اس اش، وهذا الهبوط كيوقف التبويض. هذا الشيء علاش كنشوفوا بعض الرياضيات المحترفات والنساء العيالات اللي كيديروا ريجيم قاسي كتوقف عندهم الدوره. دابا يلا ندوزو للامراض المزمنه. الحمل كيدير واحد الضغط كبير على الجسم، هذا الشيء علاش خصنا نكونوا متحكمين في الامراض المزمنه ونوازنوها قبل من الحمل. السكر ملي كيطلع في بدايه الحمل كيقدر يزيد الخطر ديال التشوهات الخلقيه وخطر الاجهاض. هرمونات الغده الدرقيه مهمه بزاف لتطور الدماغ ديال الجنين، ولكن اضطرابات الغده واخا تكون غير بسيطه ممكن تاثر لنا على الحمل وتسبب لنا في ارتفاع الضغط وتزيد الخطر ديال التسمم ديال الحمل والخطر ديال الولاده المبكره والمشاكل ديال المشيمه. دابا اشنو نقولوا على التدخين؟ حتى هو التدخين كيأثر على المراه بنقص مخزون المبيض وضعف الجوده ديال البويضات وارتفاع خطر الحمل خارج الرحم وارتفاع خطر الاجهاض. وعند الراجل كيقدر يسبب نقص العدد ديال الحيوانات المنويه ونقص الحركه ديالهم وزياده التشوهات ديال هاد الحيوانات. يعني ان التدخين كيضر بالخصوبه عند المراه وعند الراجل بجوج. وما ننساوش نهضروا عاوتاني على حمض الفوليك اللي هو اهم مكمل غذائي قبل الحمل. علاش؟ حيت الانبوب العصبي ديال الجنين كيبدا يتكون في وقت مبكره واحيانا قبل كاع ما تعرف المراه بانها حامله. وحمض الفوليك كينقص الخطر ديال السنسانه المشقوقه هذا وخطر ديال التشوهات ديال الدماغ والتشوهات ديال المخ ديال السلسول. هذا الشيء علاش كنوصيكم تبداو حمض الفوليك قبل الحمل بواحد الشهر حتى 3 شهور. دابا غندوز لواحد الموضوع اللي كتسناوه كاملين من قبيله. شنو هو هذا الموضوع؟ هي اشنو هما التحليلات المهمه قبل الحمل. التحليلات المهمه قبل الحمل هما لي نيفاس، قياس مخزون الحديد الفيريتين، الكشف على السكري الجليسيمي، تي اس اش باش نقيموا الغده الدرقيه، وكنديروا السيرولوجي ديال الحصبه الالمانيه اللي هي لا ريبيول وديال التوكسوبلازموز وديال التهاب الكبد، وبعض المرات كنديروا فحوصات اخرى على حساب الحاله ديال المراه. يلا دابا انت خاصك تشوفي طبيب الخصوبه. الا كان العمر ديالك قل من 35 عام ما تشوفي الطبيب حتى دوز عام ديال المحاولات المنتظمه عاد تمشي تشوفيه. ولكن الا كان العمر ديالك اكثر من 35 عام خاص 6 شهور اللي غادا تسناي وتمشي تشوفي الطبيب ديال الخصوبه. وإلا كان العمر ديالك اكثر من 40 عام من الافضل الاستشاره بسرعه وما تسناي لا 6 شهور ولا عام. ما تتسنايش عاوتاني حتى شي وقيته الا كان عندك دوره غير منتظمه ولا تكيس المبايض ولا كانت عندك شي عمليه جراحيه على المبايض من قبل ولا عندك بطانه الرحم المهاجره ولا فايت لك كانوا عندك التهابات في الحوض. خلاصه القول الا بغيتي تزيدي فرص الحمل وتحمي الجنين ديالك من بزاف ديال المشاكل راه التحضير ديال الحمل ماشي رفاهيه وماشي امر اختياري، راه هو اول خطوه في الرحله ديال الامومه. تسناو الحلقه الجايه. الحلقه الجايه غادي ندخلوا لواحد الموضوع كيحير النساء. هذا الموضوع هو كيفاش كتوقع الاباضه، شحال كتعيش البويضه، وشنو هي الايام اللي فعلا كتعطي اعلى فرصه للحمل.
بزاف ديال المعلومات الغلطه منتشره على هاد الايام هادي ديال التبويض. الى اللقاء.